قصف بالطيران الحربي على قرية الزكاة بريف حماة. قصف بالطيران الحربي على قرية الزكاة بريف حماة الشمالي، والدخان يتصاعد. 20/10/2016، ولا يزال الطيران الحربي في الأجواء، ولا يزال الطيران الحربي في الأجواء.